السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد سهل وبسيط لعمل مفرش للسرير أو بطانية للبيبي، أو كمان ممكن نكون منه شال مستطيل. ومش بس كده، لا، ممكن نكون منه شنطة، ممكن نكون منه بلوزة، كارديجان، ممكن نكون منه حاجات كتير جدا. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. مربعنا النهارده بيتكون من 4 ألوان. 3 ألوان بيكونوا داخل الزهرة، واللون الأخير بيكون لون قاعدة المفرش كله أو الشال كله أيا كانت القطعة اللي بتشتغلي. في البداية بنبتدي نشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. إبرتنا دي في ناس كتير بيقولوا لي يا رندا ده رقم 3.75. هي الإبرة ده نوعها بيكون ده الرقم بتاعها، لكن هي بالظبط نفس مقاس الإبرة رقم 3.5 بالنسبة للإبرة السيليكون أو الإبرة الألومنيوم، علشان كده بقول لكم 3.5 ملم. بسيب مسافة من الخيط وابتدي أكون على صباع أو 2 من الأصابع دائرة سحرية. ببتدي اسيب مسافه من الخيط والف الخيط على ايديا وارجع للخلف واجي تاني للامام. الخيط مش جنب بعضه بشكل متقاطع، بنجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف. هلف في ايدي الناحيه التانية. هنا تكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقه الاولى وبكون فوق الحلقه التانية، اسحبها من تحت والف في ايدي وواحده واحده خرج الخيط من على ايديا. بتاكد ان طرفين الخيط داخل الدائره السحريه. خيط البدايه ما بشتغلش بيه لكن بحافظ عليه عشان اقفل بيه الدائره في النهايه. اما الخيط المتصل بالشله هو اللي ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. قبل ما اشتغل داخل الدائره السحريه لازم اقفلها. بسحب الخيط وبخرج من الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه السلسله زي ما احنا شايفين. طيب انا لو حاسه ان الدائره واسعه شويه مش هعرف اشتغل، شد خيط البدايه ضيقيها، مش هيحصل اي حاجه. بنبتدي نكون داخل الدائره بتاعتنا الدائره السحريه. بنبتدي نكون 4 غرزه بوب كورن، كل غرزه فيها 5 عمود بلفه، وبعد كل غرزه فشاره او غرزه منتفخه بنشتغل سلسلتين مسافه. طيب هرتفع كمان سلسله على السلسله اللي قفلنا بيها، ومش هعتبرهم اي حاجه خالص، اعتبروهم مجرد سناده بس يوصلوني لارتفاع مقارب للغرزه اللي هشتغلها وهي غرزه العمود. وابتدي اشتغل اول 5 عمود عشان اكون غرزه فشاره او بوب كورن. 1 2 3 4 و5. كده اشتغلنا 5 غرزة عمود بلفة. شدي الحلقة لفوق الأخيرة وسيبيها، اخرجي من على منها، يعني خرجيها من على الإبرة خالص. هنعد 1 2 3 4. العمود رقم 5 بنزل تحت حرف الفي تحت الضلعين الفرونت لوب والباك لوب، وبضغط بالإصبع الأوسط كده الأعمدة ال5 للأمام، بدخل الحلقة دي تاني على الإبرة وبسحبها بقى منين وانا بضغط الغرز ال5 كده بالإصبع الأوسط. بسحبها من تحت العمود الأول اللي انا دخلت فوقي زي ما احنا شايفين، وهبتدي اقفلها بغرزة سلسلة وهاخد سلسلتين مسافة. 1 2. السلسلة الاولانية انا قفلت بيها غرزتنا لكن هي مش مسافة، السلسلتين اللي بعديهم هما اللي مسافة. نبتدي نكرر تاني مع بعض. بلف الخيط على الابرة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معاكي 3 حلقات، اسحب الخيط واخرجي من حلقتين، بتبقوا 2، اسحب الخيط واخرجي منهم. كده عمود 2 3 4 و5. هسحب الحلقة لفوق واروح لاول عمود اهو عشان ما تتلخبطيش وتدخلي في اي سلسلة. عدي من جهة اليسار 1 2 3 4 5. بنزل تحت حرف الفي الضلعين الامامي والخلفي. هسحب بقى الحلقة دي مع ضغط الغرز ال5 للامام، واسحب الحلقة دي من تحت العمود الاول. هقفلها بسلسلة واخد سلسلتين مسافة 1 2. يعني بعد ما بسحب الحلقة من تحت العمود الاول باخد 3 سلاسل لكن احنا طبعا مش هقدر اقول ان هما 3 سلاسل مسافة، لان واحدة منهم بقفل بيها الغرزة بتكون رأس الغرزة، والاتنين التانيين هو اللي مسافة. بكمل بقى كمان غرزتين وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده اشتغلنا 1 2 3 4، وبعد كل غرزة باخد سلسلتين مسافة. خلص السطر عندي. ابتدي اشد بقى خيط البداية كويس جدا، اقفل منتصف او سنتر الدائره. ابتدي اسيب بقى الخيط ده هنضفه في النهايه خالص، ماليش علاقه بيه. طيب انا مش هشتغل فوق الغرزه الاولى. احنا طبعا في المعتاد بندخل نشتغل نقفل فوق الغرزه الاولى. شايفين الفراغ اللي احنا السلسله اللي ارتفعناها للغرزه اللي قفلنا بيها الغرزه، بدخل بقفل فوقيها بغرزه منزلقه. تمام. وممكن بدل ما هقفل في الفراغ ده هروح للسلسلتين مباشرة واشتغل فوقيه، لكن علشان نكون دقيقين في شغلنا بنقفل فيه اول غرزة وبعد كده بمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين.
طيب انا هنا اشتغلت 4، انا محتاجه ان انا اعمل انكريس تزايد، يعني محتاجه ان انا اشتغل في كل فراغ مرتين. طيب اي فراغات هشتغل فيها وايه الفراغات اللي مش هشتغل فوقيها؟ مش هشتغل فوق غرز البوب كورن نهائي. هشتغل فين؟ هشتغل فوق السلسلتين اللي احنا دخلنا عندهم بغرزه منزلق. فوق كل سلسلتين بشتغل غرزه بوب كورن، سلسلتين غرزه بوب كورن، وبعديهم بشتغل بردك سلسلتين. يعني انا من فوق بشتغل فشاره سلسلتين، فشاره سلسلتين، فشاره سلسلتين، ما عنديش اي تفرقه. لكن التفرقه هتكون فين؟ هتكون من تحت. انا عندي 4 فراغات بس، انا محتاجه يكون معايا 8 غرزه بوب كورن في 4 فراغات، بمعنى ان انا بشتغل في الفراغ من تحت مرتين. اما من فوق انا عندي الشغل ثابت، غرزه بوب كورن، سلسلتين، ما بين كل واحده سلسلتين، 1 2 سلسله. وزي ما قلنا مع بعض هما مجرد سلاسل ارتفاع، مش بحسبها من العدد. ببتدي اشتغل اول غرزه فشاره، 1 عمود، 2 3 4 و5. اسحبي الحلقة لفوق وابتدي عدي 1 2 3 4 5. بننزل تحت الضلعين الامامي والخلفي. هسحب الحلقة زي ما احنا شايفين واقفل بسلسلة، دي السلسلة الخاصة بالغرزة نفسها. واخد سلسلتين مسافة 1 2، تاخر بس الغرزة الاولى شوية واشتغل جنبها بردك الغرزة التانية، 1 2 3 4 و5. نسحب الحلقة لفوق ونروح لأول غرزة اشتغلناها، العمود الأول، نسحب الحلقة دي من تحته نقفلها وناخد سلسلتين مسافة 1 2. تمام. انا من فوق انا كل غرزة بشتغلها باخد بعديها سلسلتين، ده خلاص ده شيء طبيعي لازم نشتغله على طول. اما من تحت انا بشتغل الغرزتين في فراغ واحد. هرجع تاني بقى داخل الفراغ هنا اكون بوب كورن سلسلتين، بوب كورن سلسلتين، والفراغ اللي بعده فشارة سلسلتين، فشارة سلسلتين، وهكذا فشارة سلسلتين، فشارة سلسلتين، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. بروح اقفل فوق غرزة البوب كورن نفسها بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ابتدي في المكان هو ابتدي اغير للون الجديد، لون من الوان الزهرة زي ما اتفقنا مع بعض. اجيب اللون الجديد نسيب منه مسافة بسيطة والف الخيط حلقة بالشكل ده على الهواء، بدخل داخلها اسحب الخيط منها واخرج. خيط البداية بشده بقى في العقد البداية، بسحب الحلقة من تحت الحلقة الموجودة عندي باللون الاصفر زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كل اطراف الخيوط معايا هنا لو عايزين خلاص نخفيها اسحبها معايا في الخلف. طيب في المكان ده ببتدي اشتغل غرزة حشو. هرتفع سلسلة وابتدي ادخل تاني في نفس الفراغ هو من تحت غرزة البوب كورن، اسحب الخيط واخرج ومعايا حلقتين بشغل غرزة حشو. فوق كل غرزة بوب كورن في غرزة حشو. اما المكان يا بنات اللي هو بيكون فوق بقى السلاسل التلاتة عفوا السلاسل الاتنين اللي هنا دول، هبتدي اشتغل ضلع من ضلوع الزهرة. هبتدي ادخل داخل الفراغ اشتغل غرزة حشو، غرزة نصف عمود، بلف الخيط بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات هسحب الخيط واخرج منهم، 3 غرزة عمود بلفة او 2، يعني لو حاسين ان هي تبقى كبيرة او مفيش مشكلة خلوهم 2. 1 2 3. ارجع تاني غرزة نصف عمود وغرزة حشو زي ما احنا شايفين. دي ورقة من ورقات الزهرة. اما غرزة البوب كورن نفسها فبشتغل فوقيها ايه؟ غرزة حشو واحدة. غرزة الحشو بتاعة البوب كورن ملهاش علاقة ايه بورقات الزهرة. برجع تاني بكرر انا بشتغل ايه فوق السلسلتين حشو، 1 نصف عمود، 3 عمود بلفة واحدة، 1 2 3. تاني نرجع نصف عمود، واحدة وواحدة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. فوق البوب كورن بشتغل غرزة حشو وبكرر بقى لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين اول غرزة حشو اشتغلناها بنقفل فوقيها بغرزة منزلق. طيب هبتدي اشتغل على ظهر الشغل. هرتفع سلسلة والف الشغل الناحية التانية وهنبتدي نشتغل على غرزة الحشو اللي تحت غرزة حشو تانية، بس هنشتغلها
غرزة حشو امامية من وش الشغل ده، هتكون امامية. تمام يا بنات. هبتدي انزل من تحت غرزة الحشو دي اهي، بندخل في الفراغ اللي قبلها ونرفعها على الابرة ونخرج من الفراغ اللي بعدها. اسحب الخيط واخرج من تحتها تاني، معايا حلقتين، بنزل من تحت الحلقتين اسحب الخيط واخرج زي ما احنا شايفين. هنشتغل 4 سلسلة، 1 2 3 4. هسيب بقى الاعمدة كلها واروح لغرزة الحشو بس، ابتدي اشتغل عليها غرزة امامية زي ما احنا شايفين بالشكل ده. انزل من تحت الغرزة وابتدي اشتغل غرزة امامية، بس ايه نبعد الخيط شوية نخليه من فوق زي ما احنا شايفين. 4 سلسلة، 1 2 3 4. وبكرر دوت ان فوق كل غرزة حشو بتقابلني بشتغل عليها ايه غرزة امامية. انا عايزة ابعد بس ايه اخد الغرزة نفسها زي ما احنا شايفين، بدخل في الفراغ اللي قبلها بالشكل ده وارفعها على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج واشتغل غرزة الحشو. بكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. في نهاية السطر بيكون عندنا طبعا اخر 4 غرز سلسلة اشتغلتهم. هروح بقى الاول غرزة حشو اشتغلتها وبقفل ايه تحت حرف الفي الخاص بيها بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. هنا هبتدي اسحب بقى الخيط ده كده واسيب منه 10 سنتي وهبتدي اقص الخيط. خلاص انا مش محتاجة منه اي حاجة. وبعد كده بإبرة التنظيف ببتدي ان انا انضف، لكن ببتدي اضيف اللون الثالث اللي معانا في وحدتنا النهاردة زي ما احنا شايفين. بصوا شكل الوحدة مميز جدا. الجزء ده بيبقى عالي والزهرة نفسها بتبتدي تظهر. بنضيف البينك، الابيض، اي لون انتي حباه. ابتدي هجيب الخيط زي ما احنا شايفين، هقفل عقدة بداية. هاجي هنا هشتغل فين؟ هجيب الورقة دي بس للامام، وشايفين ال4 سلاسل اللي خلفها هبتدي اشتغل فيهم. انا هنا مش هشتغل بقى ايه غير في السلاسل ال4 بس، يعني غرز الحشو مش هشتغل فوقيها، ماليش علاقة بيها في السطر ده. هبتدي انزل فوق السلاسل زي ما احنا شايفين. انا معايا حلقة، هدخل من تحت السلاسل اسحب الخيط واخرج. معايا كده حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو بالشكل ده. طيب بعد ما اشتغلنا غرزة حشو بكرر اللي انا اشتغلته في السطر اللي فات. انا كنت بشتغل غرزة حشو داخل السلاسل، 1 نصف عمود، 3 عمود بلفة، نصف عمود، غرزة حشو. هو نفس اللي انا بشتغله غرزة حشو نصف عمود، لكن بالنسبة لل3 عمود بلفة هخليهم 5، يعني هزود في كل مجموعة 2 عمود بلفة. يعني نصف حشو نصف عمود، 5 عمود بلفة، نصف عمود، غرزة حشو. كده دي الحشو بتاعتي الاولى. بعد كده هنشتغل غرزة نصف عمود في نفس الفراغ، 5 غرزة حشو، 1 2 3 4 و5 غرزة نصف عمود تانية وغرزة حشو كمان. كده خلصت السلاسل ال4 الاولى زي ما احنا شايفينها بالشكل ده اهو. كونت لي طبقة اكبر من الطبقة الامامية اللي هي كانت باللون البينكي ده او الفوشيا ده. هبتدي تاني اروح بقى للسلاسل ال4 اللي بعديهم، اجيب الطبقة الاولى دي كده قدام وابتدي اروح اشتغل اول غرزة حشو وبكرر بقى نصف عمود، 5 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 كمان نصف عمود وكمان غرزة حشو. نروح للسلاسل اللي بعدها وابتدي اكرر حشو نصف عمود، 5 عمود بلفة، بعد كده نصف عمود وكمان غرزة حشو زي ما احنا شايفين. كده بتتكون الطبقة التانية من الزهرة بتاعتي، طبعا اللي هي متعددة الطبقات. ابتديناها بزهرة بغرز البوب كورن. يعني هي المربع النهاردة فيه شغل كتير جدا، برغم ان هو شكله سيمبل وبسيط لكن فيه شغل كتير وحلو. ابتدينا بسطرين غرزة بوب كورن، بعد كده حولناهم لسطرين من سطور الطبقة المتعددة الطبقات، وبعد كده في السطور اللي جايه هنبتدي نحوله لمربع جراني، او ممكن نخليه مربع اعمده لو انتوا حابين كده مفيش مشكله، لكن هو الموديل معايا النهارده هو مربع جراني. تمام. هكمل بقى السطر بتاعي كله وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهايه السطر زي ما احنا شايفين. الله على الجمال والحلاوه زي ما احنا شايفينها، عسل قوي.
هنبتدي بقى نروح لغرزة الحشو الاولى، هقفل فوقيها بغرزة منزلق. طبعا هي كانت شغالينها على الهواء، هنبص نلاقي ايه حرف الفي ليها ضيق شوية بس هو موجود اهو. هقفل بمنزلقة. طيب هنبتدي نرتفع سلسلة بقى، هنبتدي نرجع تاني نلف شغلنا الناحية التانية. انا عندي يا بنات فاكرين غرزة الحشو اللي تحت اللي كنت شغلاها في السلاسل لما كنت على الوش الخلفي؟ اهي غرزة الحشو دي. باجي انا ارتفعت سلسلة، الخيوط دي طبعا انا هقصها في الاخر خالص، بعد كده انضفها. هاجي اشتغل عليها غرزة حشو امامية زي ما احنا شايفين. انا ماليش علاقة بالسطر اللي قبله، تمام. انا اهو فوق غرزة الحشو دي بدخل في الفراغ اللي قبلها، ارفعها على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها. هسحب الخيط وهخرج زي ما احنا شايفين معايا حلقتين، هسحب الخيط واخرج من الحلقتين. تحت كنت بشتغل 4 سلسلة، لا انا محتاجة ان انا ازود شوية المسافة او المساحة بتاعتي، يبقى هشتغل 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. ونروح بردك لغرزة الحشو اللي كانت قبلينا اهي، ونبتدي نشتغل غرزة حشو امامية عليه. 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. ونروح لغرزة الحشو اللي في السطر اللي قبله ونشغل غرزة حشو أمامية زي ما احنا شايفين، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بروح لغرزة الحشو الأولى اللي اشتغلناها وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة. نسحب بس الخيط كويس. هسحب الخيط وخلاص، الخيط ده أنا مش محتاجة منه أي حاجة. طيب نبتدي بردك بنشتغل على وش الشغل. ما احنا مرة بنشتغل على وش الشغل ومرة بنشتغل على ظهر الشغل. ده بالنسبة للسطرين ايه او ال4 سطور اللي فاتوا، لان احنا عندنا سطرين مختفيين مش باينين بيكونوا داخل الشغل، اللي هي طبعا اللي بنرجع نشتغل السلاسل عشان ابتدي اكون الطبقة التانية من الزهرة متعددة الطبقات. طيب انا هنا بردك كونت الطبقة دي زي ما احنا شايفين، هاجي اشتغل في المكان ده. هبتدي اشتغل بقى ايه، نحاول نكون مربع الجيراني. ازاي بنكون مربع الجيراني؟ ببتدي زي ما احنا شايفين، هقفل عقدة بداية وابتدي اشتغل اول عمود. هنشتغل مرة زاوية ومرة فراغ عادي، مرة زاوية ومرة فراغ عادي، لاني عندي 8 فراغات، تمام. محتاجة احول منهم 4 يكونوا زوايا، والاربع فراغات التانيين هنشتغل فيهم 3 عمود بلفة. انا معايا حلقة على الابرة، بلف الخيط لفة واحدة بقوا حلقتين. هدخل تحت السلاسل اللي هي ال5 بس من وش الشغل اهو، معايا كده على الابرة 3 حلقات. ابتدي بس خيط البداية اجيبه معايا هنا اهو ناحية الاتجاه ده، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى لي 2 هسحب الخيط واخرج منهم. بعد كده اشتغلت اول عمود بلفة عندي من غير ما اشتغل مجموعة سلاسل على الطاير كده. يبقى كده 1 2 عمود 3 عمود بلفة زي ما احنا شايفين، سلسلتين 1 2، وابتدي تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة تاني في نفس الفراغ 1 2 3. من فوق مش هاخد سلاسل مسافات، تمام. هشتغل على طول، يعني انا مش هاخد اي سلسلة مسافة ما بين الفراغ ده والفراغ ده. هروح اشتغل في الفراغ اللي جاي 3 عمود بلفة بس. 1 2 3 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. الفراغ اللي بعده هيكون زاوية 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 2 سلسلة او 3 1 2، وممكن نخليهم 3 سلاسل وكمان 3 عمود. 1 2 3. برجع تاني بكرر الفراغ اللي جاي هيكون فراغ عادي، يعني بشتغل فيه 3 عمود. الفراغ اللي بعده زاوية فيها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، وبنكرر دوت لغاية ما نوصل لنهاية السطر. بيتكون معايا شكل مربع الجيراني، هيكون زي ما احنا شايفين اهو. بصوا اهو اتكون معايا. عندي دي زاوية، ده فراغ عادي، فراغ عادي، زاوية زي ما احنا شايفين بالشكل ده، تمام. انا هنا عندي فوق هيكون فراغين، لكن انا تحت بشتغل على فراغ واحد يا بنات، تمام. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده، خلاص اتحول معايا الشكل لشكل مربع، وابتدي اشتغل سطرين بمربع الجيراني زي ما نشوف مع بعض دلوقتي. هنروح لاول غرزة بقفل فوقيها بغرزة منزلقة. هبتدي امشي لغاية الزاوية لاني بشتغل في الفراغات بس في المربع الجيراني. همشي لغاية الزاوية بغرزة منزلقة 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 لغاية ما بوصل للسلسلتين. السلسلتين بيكون فيهم 3 عمود سلسلتين 3 عمود بردك في نفس الفراغ هو يعني ارتفع سلسلتين، هشتغل 3 عمود. 1 2
3 2 سلسلة 1 2 كمان 3 عمود في نفس الفراغ 1 2 3. طيب خلصنا الزاوية 3 عمود سلسلتين 3 عمود، وفي الثلاث زوايا الجايين بنعمل كده برضك، يعني الزاوية دي والزاوية دي والزاوية دي والزاوية دي. تمام. هنبتدي بقى نروح، هسيب ال3 عمود بلفة في الفراغ اللي بعدهم، ابتدي اشتغل 3 عمود بلفة بس، 1 في نفس الفراغ 2 3. هلف الخيط على الابرة، بسيب ال3 عمود واروح في الفراغ اللي ما بينهم وبين العمود 3 عمود اللي بعدهم واشتغل 3 عمود 1 2 3. طيب الفراغ اللي جاي هيكون فين لما بسيب ال3 عمود دول؟ سلسلتين، يعني زاوية فيها 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة 1 2 3 1 2 سلسلة كمان مرة 1 2 3. وبكرر على الجوانب بتاعتي كلها زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. هكمل بقى 3 عمود 3 عمود وبعد كده 3 عمود سلسلتين 3 عمود، وبعد كده بكرر مرتين 3 عمود في كل فراغ من الفراغين اللي عندي من تحت، وبعد كده في الزاوية 3 عمود سلسلتين 3 عمود، وبكرر بنفس النتيجة او بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، بنشتغل سطر كمان بشكل مربع الجراني بنفس الطريقة، ان بشتغل فوق كل فراغ 3 عمود بلفة، اما فوق الزوايا بيكون عندي فوق سلسلتين 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة زيهم. هقفل بمنزلقة وبمشي بمنزلقة كمان وكمان منزلقة وكمان منزلقة لغاية ما وصلت لسلسلتين الزاوية. فوق سلسلتين الزاوية هبتدي اشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود في السلسلتين نفسهم، وارجع اشتغل هنا 3 عمود واشتغل هنا 3 عمود 3 عمود، يكون عندي 3 فراغات فيهم 3 عمود بلفة بس. وهنا في الزاوية بنشتغل 3 عمود فوق السلسلتين دول 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. تقدري تشتغلي سطر واحد، هو عامة مربعنا بيكون مكون السطور الأخيرة من 3 سطور، السطر اللي احنا بنأسس فيه المربع والسطرين اللي هما بيختموا لنا ايه المربع بتاعنا. طريقة التشبيك بتكون باستخدام طريقة الجراني، وموجودة عندنا على القناة اللي يحب يتابعها. أتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. لكن بكده بنكون وصلنا لنهاية فكرتنا أو مربعنا النهاردة. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله يسامرني إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد، وكمان تتابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.